سلام فتواتن كبرانن أمل العالم تركوا نيشان لي بيتسا كميت خانو كل سلام إكزابيري مسكن بوكني سلامية نسخاتكم هون بابزلهم هو سلامكم بزح تركتوا للي وبعدتم لتسفايا انبار لو معنتي حيزلكم زمز أخو فيديو كان ترموت واقا ورك حيزلكم مسئل له لو معنتخا ورك إكافت زنورو يوس خدلو يقنس ويس عوزلو وين هنسبل كرئنا مالتيو اسكعبي دي فتصامة تخاتاتلو نشانالي حدش تتخونكم سابسكرايب نبارزكم كعا لايك شير نقولكم نختبرتها تعني بالتحت النايلو لايك شير نتقول لك حاول بنا مسكم كيا سنة عن حيث تفتح النهار تفتح النجزاء انت كي تجزاء ما تندب وضعي انت كي تحمري بدينا ينجزاري انت كي تنوراتي كاسيل كان دز حتاتي انت كي تنوراتي ارجعيو كبرات احواتي تماليسنا تراخيبنا لنا بمجمرة نجمرو بناي كواتار كخونيو بناي كواتار كنجمرنا مالتي لك عبيتو وي معاري كواتار لو معنتي واقا ورق خلنا لو معنتي سنة عسرت غلطة ويكعاني جون عسرت شعاتي إذا خون زلو معلتو مكنياتون كان معلتنا معلتي كفرالس لزخل قد معلت مدقاس كاللين ايو مالتيو بناي كواتار كنجمر كلنا كعسر شومن تكارات اسكا 24 كارات زلها رخلنا او كواتار 24 كارات ناي بحرين ورق مالتيو 397 ناي كواتار الريال ان تشطو عيدلو كواتار تركبا بخندي تجوز لها انا كومنت صحافه عليه مالتيو كاو 22 كاراتيو 22 كارات ناي بحرين ورقي نحنت جرام 364 أو كاتار مالتيو 21 كارات نحنت جرام ناي بحرين ورقي 346 ناي كاتار ريال إنها تشد أو عيدلو كأوخ عني 18 كارات نهري 18 كارات ناي بحرين ورقي نحنت جرام كل 298 إننا مستزحلة في فيديو ندحر لاريخم ووسخ لك أنيس نزلومو ريتهم كومنت تصحفوا نشتي وسخوا سيخنيهم قصيلنا انري خا كبرات احواتي على دبي كخون دبي او دبي مالتيو لك عبيت واي 21 كارات ناي بحرين ورقي نحنت جرام 350 درهم توهيلكم لكم خوخاني 22 كارات نهري 22 كارات نحنت جرام ناي بحرين ورقيو 363 درهم كاو 24 كارات نهري 24 كارات او دبي مالتيو نحنت جرام ناي بحرين ورقي 400 حدن نحنت جرام مالتي 400 حدن درهم تبايلكم لهم كبرات حواتي او دبيين كبابي انتركو خندي جزيهم كاوزي بلعلي ويز كاوزي بتحت نزلو ما كومنت تصحفوا لي قصيلنا نريخ عني ناي كويت يكون كويت 18 كارات مالتي ناي بحرين ورقي نحنت جرام 25 ناي كويت دينار كاو قصيلنا نريو 21 كارات يكون 21 كارات يقرتا 21 كارات ناي بحرين ورقي نحنت جرام 30 دينار تبايلكم لهم قصيلنا نريو 22 كارات يكون 22 كارات ناي بحرين ورقي نحنت جرام 29 درهم ناي يقرتا 29 دينار ناي كويت دينار مالتيو قصيلنا نريو خاني 24 كارات يكون 24 كارات نحنت جرام ناي بحرين ورقي 34 دينار ناي كويت دينار مالتيو سلازي كومبليتنا تجازو عللو اكويت تركب حوات كعني خندي جازي خنو كاوزي بلعلي ويز كابزي بتحت نزلومو
أكومنت صحف عليه مالتيو قصيلنا انرئي خعني أف سعود عرب ريالي كخون اسكاب حزب نايدك إلى رينا قطر كويت إنا دبي رينا نينا أم جرشخ عن سعود عرب كرينا أم بأركز كبرات حواتي بدمام كنجمرنا أف سعود عرب بدمام كنجمرنا دمام 21 كارات نحنت جرام ناي بحرين ورقي 380 ريال ناتشت أو عدلو مدينة 21 كارات ناي بحرين ورقي نحنت جرام 370 شوعتن قصيلنا حريو مكة يكون مكان كابي تركو 21 كارات نحنت جرام 366 ريال ناي بحرين صري ورق يزلكم بايزوي ناي بحرين ناي تركي ناي سعود بعلو بزو عينت ورق ألا يبو عينت بولك عدمو يفرال إيواقو مالتيو قصيلنا نريخ عني كبرات حواتي جدة يكون جدة ني أو جدة 18 كارات نحنت جرام 360 ريال ناي بحرين ورق مالتيو 24 كارات نحنت جرام 409 ريال 22 كارات ناي بحرين ورقي نحنت جرام 375 تابهلكم لكم مالتيو دقع بيتو واي معاري اسكن نسخاتكم كا بخلي تجزئوا لهم نزلوا ما كومنت تصحفوا ليهم كأوخ عني كاميس نهري كاميس نحنت جرام ناي بحرين ورقي 21 كارات مالتيو 354 ريال كأو أبهاي نهري أبها نحنت جرام 21 كارات ناي بحرين ورقي 355 كأو جيزان نهري جيزان نحنت جرام 358 እዚህ ክለኩም ካለኩ بزي ناي منم ነገር ናይ ታወርቅ ብቻ ያ ማለት እዩ እና ጂዛን 358 21 ካራት ናይ ባህሪን ወርቂ ናይ ካለ ዓዲ ተኮይኑ ክወስክ ቀንስ ይኽእል ማለት እዩ ግን ትጽሪ ወርቂ ናይ ባህሪን እዩ ካው ካኒ ኣብ ሪያድ ነህሪ ሪያድ 18 ካራት ንሓንቲ ግራም 375 الريال مالتيو ناي بحرين ورقي كاو 21 كارات نهري 21 كارات نحنت جرام 427 ريال ناي بحرين ورقيو كاو 20 كلتن كارات نهري 20 كلتن كارات نحنت جرام 440 ريال أما جرشان ريو 24 كارات يكون 24 كارات نحنت جرام 476 ناي بحرين ورقي مالتيو إنه رجع بيت واي ورق حزون إنه وسخ أي خزلو منو معنى تقلنا شير أخلي لذين لو معنتي على تاوي ناي ورقي واقع كم زي مثل نيرو قاز على خعك وصليك أنس نزل لهم حبيرنا كرينا فيديو زي أتمثل نيرا جايس نسخم كا خندي جازيهم دمو أب كومنت تصحفوا حند حفتي حزي أب جيزان أبجيزان مالتي كرات حواتي أنا نجرام 21 كارات نجرام 307 يجزي يلا زحفات اللي ومالتي جم بمعز معلت يا جزياتو قدم لا جزياتو تخون تخيل زرادرك هفت أنا زعرف وبر حرق جزياتو تخون تصفى يقبر 307 دوما قنجيو مست أنا زقربون يا 10 خلط قرش ريال ليونتيو قابوتنا بوتها سلسلة فلال دوما قنجو علاج أيا جزيئة مالتينا كل جزيز جزاهم قدمون إحنا بهندزي جزينا أو زي بوتها كندزي جرام نيزي عدورك لكم صحافو نسنسخاتكم دم بزلت صحابيتاتو هاو مالتيو انبر ورقا ورقي كمتي ناي وجه شرف مالتيو بقى مسؤولين وين زرسا هو ነገር ተለይታዩ እና ሓደን ካራት ምዃኑ 18 ካራት ምዃኑ 24 ካራት ምዃኑ ማለት እዩ ከመይ ወይ ማለት ንዘልኩናዩ ደቂ ዓበይቲ ወይ ኣን ብስሩ ወርቂ ንእሽተይ ብልጭልጭ ተይሉ ናይ ወርቂ ዓይነት ሕብሪ ተልይዎ ጽሪ ወርቂ ዝመስለኒ ስለዚ ብጣዕሚ ዝፈልጥ ሰብ ከለይኩም እዩ ከምዚ ከማይ ዝፈልጥ እንተለይኸን ማለት እዩ ከይትሽወዳ ብጣዕሚ ጥንቃቄ ትገብራለክን እንድሕር ጽሪ ወርቂ ብኽባር ዋጋ እንድሕር ትገዛእ ኮይንከን بزفلت سبت عيسى جركن كتجزء لكن مالتي